السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راح نكمل الفيديو مطرح ما وقفنا. نرمين طلع للسؤال رقم 9. الحنين اسم يطلق على صوت مين اسمه الحنين يا نرمين؟ الظبي، القط، الأرنب، الناقة. حيوان نقر. ايه صح يا نرمين. الناقة هي أنثى الجمل وصوتها اسمه الحنين. بتصيري 14 نرمين تايم 6. 14 تايم 6. السؤال هلا لمحمد ناقص 7. ما هي ناقص 5 ناقص 5 7 ناقص 7. ها والله يلا عشان ما نغش عليك. ناقص 5. سؤالك 10 يا محمد. 10. ماذا يسمى صوت أوراق الشجر؟ الشجر ورقه بتجي هوا بيطلع له صوت. هذا الصوت ايش بنسميه؟ حفيف، هرير، صليل، صرير. حفيف حف يعني شيء عم يحف ببعضه. هرير هرهرة. صوت هيك خربشي. ايوه هذا هو هرير. طيب لا اول وحده. لا اول وحده الحفيف. لا رجع خلاص كملت. حفيف، هرير، صليل، صرصرة. صرير يعني حديد بحك ببعضه. حط حالي اشحن. ثاني وحده. هرير. لا اول وحده. حفيف. ايه صح يا محمد. حفيف وبتصير زائد 5. زائد 5 كان ناقص 5. زائد 5 ب 14 ب 6 زائد 5. لسه في سؤال هلا لنرمين. السؤال لنرمين معك 14 14 قلت 14. سؤالك 7. في بيت شعر يا نرمين رح اعطيك اياه وتعرفي لي اسم الشاعر. من يتهيب صعود الجبال يعش أبد الدهر بين الحفر. من متهيب صعود الجبال من بخاف طلعت الجبل بعيش أبد الدهر على طول. وين بعيش؟ بين الحفر. تمام يعني بعيش في القاع. مين هو الشاعر؟ الأخطل الصغير، امرؤ القيس، أبو القاسم الشابي، عمر بن معد يكرب. غلط. ثالث وحدة أبو القاسم الشابي. صح يا محمد. وبتصير زائد 12. زائد 12 بيروح على المركز الأول. زائد 12 بيروح على المركز الأول. نرمين بتخسري 7 بتصيري 7 بتصيري المركز الثاني تيم للمركز الثالث. يلا جا أعطيها المركز الثاني يا نرمين. إذا 12 ب7 ب6. السؤال هلا لمحمد. سؤال لمحمد. صفية. سؤالك يا محمد راح يكون رقم 11. أول حظه بقى 2. لا 11. في سؤالين يا 11 2 لم 11 لمين؟ 2 سألنا 2. 11 شأنه واحد. شأنه واحد. و2 سألنا 11. تحزورة. شو قول من هو أكبر الحيوانات في العالم؟ فيل. فكر وجاوب. بابا أنا بالبحر ولا بالقشي؟ بكل العالم. بابا بعرفه بس ما بعرف شو بصحوله. عرفي تجاوب. إذا ما عرفوا بجاوبي أنت. أكبر واحد. أكبر واحد. كثير كبير صح؟ الحوت. الحوت. صح يا محمد. الحوت هو أكبر الحيوانات في العالم. وكنت 12 بتصير 11. هو نفسه بس الحوت بشكل عام هو أكبر الحيوانات في العالم. بتصير 23. مين قال لك الجواب؟ 23. 23. آخر سؤال لك يا تيم. اصفى عنا السؤال آخر واحد. 6 يا تيم. معه هو 6. محمد 23 وانت معك 7. ما هذا بيحسن قدام علي. مملكة حضرموت هي حضارة قامت قديما في. مملكة حضرموت وين صارت قديما؟ الأردن، اليمن، دمشق، العراق. لا ساعدني. الأردن، اليمن، دمشق، العراق. يمن. اليمن صح يا تيم. وبتصير 13 بتصير 12 نرمين 7. نرمين بالمركز الثالث آخر وحدة. نرمين آخر وحدة 7. إذا لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب.